بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله الله يا بحر علم، الله يا بحر جار، الله يا عالم يا معلم، الله يا منكب بمصر قارئ مصر الأول. الله نور والقرآن نور ونور سيدنا النبي نازل عليك من السماء نور على نور. الله يا أستاذ، الله يا قارئ مصر الأول، الله الله يا عم غالية يا عم طهرة. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا الله يا علم، ربنا يزيدك ويحافظ عليك وانت واعي ونجبك هنا واعي. الليله في تل عراق ليله عرس ليس ليله عذاب. المتوفيه رحمه الله عليها كانت من اولياء الله الصالحين. نسال العلي القدير انه يجعلها في الفردوس الاعلى واجعل الليله من اسعد لياليها. يا مولانا يا مولانا تل عراق سميع منبع الازهر. يا مولانا اقرأ ورتل، خلي بال الكل يروح. أتى زمن جديد وفجر جديد ويوم جديد وتوقيت جديد، وانت يا سيدنا على القراءة شديد والله على ما اقوله شهيد.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك